تتذكروا لما كنا بحفلة الشامل قلت لكم انا انه في موضوع صار وقت كنت طالع بالاسانسير، قلت لكم في موضوع صار وبحكي لكم عليه بعدين، وسارة كانت شوي يعني وحتقلبني انا مع الاسانسير، قلنا هيك حتشلفقنا شلفقه. okay لاحكي لكم شو القصة، شو شكلها صار. okay okay so اجت، خلينا نعتبر هاي بنت، okay اجت بنت لعندي، okay بنت يعني شو؟ اجت بنت. hi غيث. okay ممكن يفضل ايه انك انت تشرحي لي انا. okay تفضل. ممكن اتصور معك؟ okay فغيث بالعادة بس تجي بنت تصور، okay بيقول لي انه ساره يلا تعي، بالعادة بيصور معنا، في منهم بيقولوا please ممكن اتصور معكم كل واحد لحال، وممكن اتصور انه بيكون في طريقه لطيفة هاي. ايه بس لا انه عادي يعني لو تصور حدا إيه معي لحال. عادي، إيه؟ هذا اللي حكيته عادي انه في طريقه بالسؤال. ايه بس كان في طريقه. ايه في طريقه بالسؤال. هي ممكن انه ناخذ صوره. انا what of course ممكن. okay فغيث ناداني عمل لي هيك، قال لي ساره، فانا اجيت قام من لبكته المسكين قال له مرتي. انا عم بعرفها انه قلت لها ساره تعالي اذا بدك عشان ناخذ انه مرتي يعني. قلت لها على فكرة مرتي. okay فقالت له خدي صوريني. what انا شو عملت؟ ممكن رفعت التليفون. ممكن امثلة انا كيف انت؟ يا انا ساره. ايه انت البنت. okay اعطيني شو اسمه قولي لي خدي صوريني. قول انه مرتي. لا غيث بده يقول انا انا ساره. okay okay انت البنت. يلا يلا okay, okay. والله خدي صورينا. اقسم بالله هيك وش ساره هيك طول الوقت هيك وصورتنا. لا واخر شيء ما عجبوها الصور، بس استنى استنى ما عجبوها الصور. هي كانت انه كيف بالعادة في مساحة، في مساحة، هي هيك بتصور. انا شو فازة؟ انا فازة عادي تصوري معه، ما عندي مشكلة، بس وين الاحترام؟ ما عجبوها صوري. انا هذا اللي تضايقت منه. طلعت عليهم وما حتى قالت شكرا، راحت نادت حدا تاني. ما حبيت الصور، ممكن تصورينا وحدة تانية؟ صح. بتعرفوا شو؟ بعدين انا صفنت بعدين لحالي بيني وبين نفسي انه انا شو كان ممكن اعمل؟ يا ريت اخذت سيلفي. قالوا هي عم تصورها هيك. اخذ سيلفي والله كان لازم اخذ. بس لا الاحلى ايه انه ما عجبوها الصور ورجعت عطته وحده ثانية قالت لي خذ. بعدين بنات انتوا يعني نحن البنات بنفهم مع بعض، okay؟ اكيد انتوا فهمانين علي، يعني كان في vibe منا انه انا بدي جوزك من الاخر. لا مش هالدرجة. لا babe، بنات نفهم مع بعض. انت ليه عم تحركي ايدك كانه لانه انا كانت عن جد عم بتعامل معاملة. المهم يا جماعة وهاي القصة كانت رفعت لي ضغطي من اول وجديد. وسارة طول الحفلة قاعدة هيك انا ورد بس ورد انا لا حسوها عم تخانق وهي عم تغني. بس بالقصص.